بقول لك ايه، هو انت عايز تستقرضني؟ يعني ايه تستقرضني دي وايه اصلها اصلا؟ اصل الحكايه كانت ايام صلاح الدين الايوبي، يعني الجمله دي بتتقال من حوالي 950 سنه. وبما ان صلاح الدين من اصول كرديه، فكان كتير من الجنود والقاده المقربين من الاقراض، وكانوا بيشاركوه في اداره الدوله والحملات العسكريه. وكان معروف عن الاقراض وقتها الطيبه والجدعنه والشجاعه والعدل. اي حد من المصريين وقتها لما كان بيحس انه مظلوم كان بيروح لاي حد من الاقراض عشان يرد له مظلمته. فكان المصريين بقى لما كانوا يشوفوا اي حد عادل او طيب كده يقولوا عليه ايه ده انت كردي ولا ايه. وكانوا عشان يستعطفوا اي حد كانوا يقولوا له يا عم ما تخليك كردي كده، لدرجه انهم كانوا يعملوا المصيبه من هنا ويروحوا يستعطفوا رجال الشرطه من هنا. فلو حد سرق او ضرب حد كانوا يروحوا يقولوا لرجاله الشرطه يا عم انت كده شكلك راجل كردي وهتسامحني. ويجي من هنا بقى اصل الجمله دي، يرد عليه ضابط الشرطه ويقول له بقول لك انت هتستقرضني ولا ايه؟ انا ولا كردي ولا مش كردي، ده انا هفرمك النهارده. والحمد لله قدرنا كمصريين نحول الجمله من مجامله لشتيمه.